اسمع مرابع، غادي نقول لك حاجه. ايدو ايدو. انت الدار هذه تاعك، كي تفضوا كي تفضوا خرجوا البوبويات كاع يهضروا معاك. اخي انا مرابع، الله يهديك. الديناصور الديناصور، خلي الديناصور. لا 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 حول ولا قوة الا بالله. اسمعني ايدو، واسمعني ايدو، ما تكذبش. اودي شوية، الدار راه معمرة شوارع، الدار عمرها ما تكون هكا. الشعب الله يهديه. اسكت يا ايدو، خلينا نشوفوا التراث الجزائري يا اخي، الله يرحم. هذاك البراد هذاك البراد لو كان تحكى هكا يخرج واحد الجن كيما هذاك في الاخر، هذا البراد هذا. اسكت يا ايدو، خلينا. ايدو ايدو، خليني نهضر مع عمي. يا اخوان. بلاتي كاع، بلاتي بلاتي بلاتي، واحد الدقيقه. غادي نخليكم، انا غادي نمشي غادي نمشي. السلام عليكم السلام عليكم. لا لا، بقى يدو شويه، بقى. لا لا، نمشي نمشي، من بعد نولي ساعه، من بعد نولي. زائد. وين راك رايح؟ حضرتنا البوبولات هذوك، وراك رايح ولا؟ عمي رابح. هذوك بعد نولي. بلاتي الخوت، بلاتي بلاتي الخوت، دير شي فيديو يا عمي رابح على هذا الدار ياك، ولوحه في الانترنت، والله تيجيوك touristes ديال المانيا كامله، ادخل صوالح فلوس بحال تدخل في هاد الدار. صاحبي راه متحف هذا، راه ماشي دار. جيت واحد نعرفها يعني journaliste، قالت لي ندير هذا في الفي، قلت لها لا لا، خاطر شو علاش كاين حوايج هنايا يعني ما حاجه ما فهمت، يقول لك يعني منين جاوك ومنين شريتهم منين، فهمت؟ كاين حوايج بزاف يعني اللي عندهم تاريخ.